قربكم كامل واحد شويش. دابا كتشوفوا معايا، تبعوا معايا الطريقة. هنا عندي 4 الغرزات، اذا غنضرب الاولى ونضرب الاخيرة، جوج اللي عندي في الوسط ما غاديش نضربهم. نعاود نرجع لهذا الخيط هذا كما كتشوفوا معايا، ها هو غادي نعمر فيه جوج الغرزات، الغرزه الاولى الغرزه الثانية، هذه الغرزه الثالثة، وهذه الغرزه الرابعة والاخيرة كما كتشوفوا معايا. نعاود نضرب في الثوب وغادي نرجع دابا في هاد الغرزات اللي عندي، اولى، هذه الغرزه الثانية، هذه الغرزه الثالثة، هذه الغرزه الرابعة والاخيرة. نعاود نضرب في الثوب. دابا غادي نرجع في هاد الغرزات اللي عندي هنا، ونضرب في الغرزه الاخيرة اللي هي الغرزه الرابعة، وباقي غادي نضرب في الثوب ونعاود نرجع عاد نحبك على هاد الخدمة هادي الاولى، الغرزه الاولى، ها الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة. ما تنساوناش باللايك، الله يجازيكم بخير، هكا باش تشجعونا نعطيوهم اكثر. نضرب الثوب ونرجع نضرب الغريزة الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة. نعاود نضرب في الثوب، نرجع في هاد الغريزات اللي عندي هنايا، الاولى وهادي الثانية، الثالثة، الرابعة. نعاود نضرب في الثوب، نعاود نضرب في الثوب. ودابا هنا غادي نضرب الغريزة الاولى. تبعوا معايا فيديو وطريقه العمل باش هكا تفهموا اكثر. نضرب الغريزة الاولى بحال هكذا، وغادي نشبر الخيط كدائره الفوق والابره من الاسفل، وغادي نحبك الحبيكه الاولى، الحبيكه الثانية، الحبيكه الثالثة، الحبكة الرابعة، وهذه غتكون اخر حبكة اللي هي الحبكة الخامسة. اذا عملت هنايا 5 ديال الحبيكات باش كتجي بحال هكا عامرة، ونضرب غريزة الاخيرة. هاد الخيط التلاليه غادي ندفنو تحت الثوب ونعاود نرجع معكم. من بعد ما عملت هذا الخيط هذا شنو غادي ندير؟ غادي نضرب الغريزة الاولى هنا، وغادي نمشي نضرب الاخيرة كما عملت قبيلاتي. غنعاود نفس الطريقة باش هكا كنعاود ديك العوينة ديال الكورميطه. هنا كنضرب في الثوب، غادي نرجع للخيط نعمر فيه 3 الغرزات، الغرزه الرابعة اللي هي الغرزه الاولى باش كنضرب ها الغريزة الاولى، ها الغريزة الثانية، وهذه الغرزه الثالثة. اذا الخيط عمرنا فيه 3 الغرزات، الغرزه الرابعة كناخذوها من هنايا اللي هي الاولى باش هكا ما كديرناش الغرزه ديالنا. هنا كنضرب في الثوب، كنرجع نضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، وغرزه الثالثة، الغرزه الرابعة، وغادي نعاود نرجع نضرب في الثوب، وغادي نرجع في الغريزة ديالنا حتى نطلع واحد المسافة كما طلعت قبيلاتي، عاد نرجع ندير الحبكة ديالي. تبعوا مع الفيديو حتى للاخر وتفهموا الطريقة ديال هاد الخدمة. نضرب الدقة الاولى، الثانية، الثالثة، 4، هذه الاخيرة. كنضرب في الثوب ونرجع معكم في غريزات. الثالثة ونضرب في الثوب ونعاود نرجع في الخدمة. عاوتاني كنضرب في الثوب، كنضرب غريزة الاولى، كندير الخيط كدائره وكنرجع نحبك نفس العدد اللي حبكت في الاول، 5 الحبيكات على هاد العوينة هادي باش كيعطينا هاد الشكل ديال الكرميطه. نتوما كنضرب هاد الغريزة الاخيرة عاوتاني وكنجي نضرب في الثوب، كنجي نضرب في الثوب بحال هكا. وهكا غادي نبدا معكم دابا حصيره اخرى، عاد نرجع نشارك معكم كرميطه. نتوما هنا غادي تعملوا حتى 4 ديال الكرميطات عاد عملوا الحصيرة. انا هنا غادي نعمل معكم غير جوج من هنا ومن هاد الجهة وجوج من هاد الجهة باش هكا ما نطولش عليكم la vidéo بزاف. هنا كنرجع في هاد الغريزات كما كتشوفوا معايا، كنخلف هاد الغريزات اللي عندي هنايا 4 الغريزات ديالي. هنا كنرجع فيهم عاديا حتى كنطلع واحد الطليعة ديال قد ما طلعت في الكرميطه ديالي، باش هكا عاوتاني كنشارك معكم كرميطه اخرى كما شفتوا معايا في الصورة. يعني كل حصيره عندنا فيها كرميطه من الاسفل ومن الاعلى، يعني من جوج جهات، وكرميطه كتجينا في الوسط. هنا كما شفتوا معايا رجعت في الغريزات هادو، رجعت معاهم عاديا. هانتوما غريزة ثالثة وهذه الغرزه الرابعة. كنعاود نرجع نضرب في الثوب ونرجع نضرب في الثوب، وهكا غادي نستمر بالخدمة ديالي حتى نطلع ثاني واحد المسافة، عاد نرجع نخدم كرميطه اللي عندي. نتوما لا صافي كنبقى نمشي ونرجع في هاد الغروز هادو عاديا. من بعد ما شفتوا معايا خدمت هاد المسافة الحصيرة، غادي نعاود نفس العملية، نخلي الغرزه الاولى، غادي نضرب عفوا الغرزه الاولى ونخلي الثالثة والرابعة، باش هكا كنكون الحصيرة ديالي. عاوتاني كونت الحصيرة، وهنا غادي نجي نخدم عاوتاني قرميطه اللي عندي هنايا. هذا الخيط حتى هو كنعمر فيه ثلاثة الغريزات بحال الطريقة اللي شاركت معكم دابا. قرميطه ديالي هانتينا كنضرب هاد الضربة هذه الغرزه اللي هي كتكون الغرزه الرابعة، الخيط كنعمرو فيه غير ثلاثة الغرزات كما شفتوا معايا. الغرزه الرابعة كتكون عندنا هنايا، الغرزه الاولى وهاد الثانية هاد الثالثة. كنرجع كنعمر في هاد الغريزات، كنبقى عاوتاني كنمشي وكنعاود نرجع فيهم حتى كنطلع واحد المسافة وكنرجع نحبك كما شفتوا معايا في الاول. انتوما من بعد ما تسري الخيط غنعمل خيط اخر جديد ونكمل الخدمة، وهكا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. بقى مع الفيديو حتى الاخر.